السلام خوتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بألف خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من سلسله البرودكسيون اكريت. اذا ديجا شفنا واحد الفيديو شفنا فيه البلان سامبل. دابا غادي نشوفوا لو بلان ديالكتيك، يعني منهجيه جاهزه ديال البلان ديالكتيك بالنسبه للناس اولى بكالوريا اللي عندهم الجامعي. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش يفرقوا ما بين لي بلان اللي عندهم، كاينين ثلاثه ديال لي بلان. بلان سامبل اللي ديجا شفناه، اللي هو كتعطيو فيه الراي ديالكم واش نتوما مع ولا ضد، وكتعطيو لي زارغيومون. وهذا البلان ديالكتيك هو اللي كتهضروا فيه على الناس اللي مع والناس اللي ضد، يعني كتقولوا الناس اللي بوغ واحد لو سوجي ها لي زارغيومون ديالهم، والناس اللي كونتر ها لي سوجي عفوا ها لي زارغيومون ديالهم. عندكم بلان اخر هو الثالث، هو البلان اناليتيك اللي كتعطيو فيه لي كوز لي كونسيكونس اي لي سوليوشن. دونك دابا غادي نشوفوا المقدمه. اذا نبداو اول حاجه بالانترودكسيون، المقدمه. Depuis le début de l'humanité sur Terre, que ce soit dans les pays du Sud ou bien encore dans les pays du Nord، لمنذ الظهور البشري على الأرض سواء في دول الشمال ولا في دول الجنوب. لو سوجي دو يعني الموضوع ديال كنديرو السوجي بليس ديفينيسيون، يعني الموضوع زائد تعريف. مكنتوش عارفين تعريف ديرو غير الموضوع، السميه ديال الموضوع، مثلا لا سوليتود ولا لا سوبرستيسيون ولا ما عرفتش من الموضوع كان عندكم غادي ديروه هنايا. afin coller beaucoup d'encre et diviser les opinions en deux parties. يعني هذا الموضوع قسم من الآراء الجوج ديال الأطراف. كاين الناس لي بور ceux qui sont pour le sujet، يعني الناس اللي مع مثلا السوجي ديال لا سوليتود، et ceux qui sont contre، يعني كاين الناس اللي مع وكاين الناس اللي ضد. alors quels sont les arguments avancés par chacun، يعني شنو هما الحجج اللي عطى لينا كل طرف من هاد الناس، يعني دوك الناس اللي ضد شنو غايقولوا لنا في لي زارغيومون ديالهم، والناس اللي بوغ شنو هما لي زارغيومون ديالهم. دابا ندوزو للعرض. lorsqu'on l'on aborde le sujet de، يعني فاش كنهضروا على الموضوع ديال مثلا لا سوبرستيسيون لا سوليتود اكسيتيرا، يا اما نقولوا on remarque que ولا on trouve que، يعني هادو اللي بالاختيار ديروا وحده فيهم. يا اما كنلاحظوا بان ولا كنلقاو بان les personnes qui sont pour، يعني اما تقولوا عاوتاني les personnes qui sont pour ولا les partisans. les partisans هما المؤيدين، يعني هما الناس اللي معاهم. دونك هي les personnes qui sont pour، يا اما تقولوا هادي كامله اللي مسطر عليها، يا اما تقولوا غير هاد les partisans. émettre les arguments suivants، يعني كيعطيونا الحجج التاليه. دونك غادي تقولوا يا اما lorsqu'on aborde le sujet de on remarque que les personnes qui sont pour émettent les arguments suivants، ولا lorsqu'on aborde le sujet de on trouve que les partisans émettent les arguments suivants، يعني على حساب نتوما شنو بغيتو. دونك غادي نبداو نعطيو في الحجج. نبداو نعطيو دابا الحجه الاولى، الارغيومون الاول. يا اما نقولوا دابور ولا برومييرمون ولا اون بروميير ليو، يعني هاد ثلاثه غادي تختاروا وحده وغادي ديروها وتعطيو الحجه الاولى. ensuite deuxièmement ولا en second lieu، يعني وتعطيو الحجه الثانيه. تختاروا وحده باش تعبروا على الحجه الثانيه. الحجه الثالثه يا اما تقولوا enfin ولا en dernier lieu ولا finalement ولا نتوما شنو بغيتو. دابا غادي ندوزو نهضروا على الناس عاوتاني اللي ضد. دابا هضرنا على لي بارتيزان، هضرنا على المؤيدين، دابا غادي نهضروا على المعارضين. maintenant en ce qui concerne، دونك يا اما نقولوا maintenant ولا نقولوا d'un autre côté ولا تقولوا اللي بغيتو. en ce qui concerne les personnes qui sont contre، يعني الناس اللي ضد ولا لي ديتراكتور. لي ديتراكتور هما المعارضين اللي هما الناس اللي ضد. يا اما تقولوا الاولى يا اما تقولوا الثانيه. aussi des arguments bien fondés، يعني عندهم هما حجج كتقوم على اسس جيده. en premier lieu نعطيو l'argument الاول، en second lieu l'argument الثاني، en dernier lieu الحجه الثالثه والاخيره. يعني هادو عاوتاني اللي بالخضر en premier lieu en second lieu en dernier lieu مكنلكمش تبدلوهم بهادوك اللي درنا في الاول، انا ما فيا اللي يعاود يكتبهم. يعني يمكن لينا نقولوا maintenant en ce qui concerne les personnes qui sont contre aussi des arguments bien fondés، ولا d'un autre côté en ce qui concerne les détracteurs aussi des arguments bien fondés. إذا دابا ندوزو الخاتمة en guise de conclusion، هذه اللي مسطر عليها بالاحمر.
في الخاتمة ولا finalement ولا en conclusion nous pouvons déduire que ce sujet est plus ou moins acceptable et pour moi je pense كنعطيو l'opinion ديالنا كنعطيو الرأي الشخصي ديالنا